السلام عليكم ورحمة الله. رضوان سكندوش من مدينة طنجة، سأساهم بقصيدة بعنوان لي دمعتان. لي دمعتان وكف صبر ماسحة، لي يومي المحزون حزن البارح، وقصائد الأحلام تنثر عطرها لا أنف لي حتى أشم الرائحة. لي صبر أيوب النبي وزوجه لما رأت ديدان جرحه سارحة، لي شهقة الطفل البريد يقول لي أستاذتي صفعت خدودي مازحة. لي صورة الشعراء، لي صورة الشعراء حين تمدني وتقوم كي تتلو علي الفاتحة. لي غيمة سوداء أطلب غيثها فتجيبني مهلا وتمطر جائحة. لي كوثر، لي كوثر يجري أمام ديارنا لكنني أسقى بكأس مالح.